عمر ايش راح يقتلوني؟ ليش تعالي لك حموة حمدية، اليوم شلون راح اسوي بيك اليوم؟ انا تبغى هنا. يلا. لك تعاي، لك وين تحكي مني؟ هاي وين اللي انا؟ اخ بوي، لك شنو هاي؟ تقتليني وانا بدي هنا. لك انا حيط الوسخ، انا المنطقة تاخذ عليها. اخ. بس تستاهل. اخذ هذا بعد وحدة. آه. لك اليوم شلون راح اسوي بيك دقة؟ لك هاي وين راحت؟ آخ. يلا انا اروح. لك هاي وين تبقين اليوم؟ شنو راح اسوي؟ اخ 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 اخ. التشبيك الطقني يوم اسوي نعاي. لك تعال. خذ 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 يما. لك اقول لك هذول راح نبيع البيت لان هذول لا تبيع البيت، ليش؟ هما شنو مسوين؟ بيعوا اكو بيت حتى يجون، نخلي الحيوانات هنا ونخليهم الذيابة تجي تاكلهم، معتهم ذيابة وهاي. ليش؟ لازم نبيع البيت، نمشي وحتى نقرر لان هسه راح يجون. لك ذول صدق راح يبيعون البيت. تعالوا خلنا نسوي بيهم شلون مقالب حلوة. ولكم وين نروح؟ شوفوا باعي، هذا خابر لي وقال لي هسه انا اجيك وراح ادز له الموقع. لك هسه هذا صدق راح يبيع البيت، حيسويها هذا المطي. يلا امسح، جاي تسوي عزيزي؟ جاي ارتب البيت حتى يجون الخطان مالتي حتى. انا جبت ورد على مود احطه هنا، okay؟ إيه، لك هذا شنو هاي؟ لك انا بحياتي ما شايف زوجي هيك. يلا. لكن لكم احنا رايدنا خطة ورش خطة يزحلقون بيها. يلا. wow. انا حشد من هنا. هلا وسهلا بكم، شرفتونا والله بحياتنا. اي صدق اليوم شفعنا بيت وخل طيب. حركة. ايوه، لك هذا شنو؟ لك ابلع ابلع. اخ. اخ رجلي، اخ. لك اليوم يوم نسويهم فطة. يلا يلا تعال خلنا هاي نسوي القاع اليوم، ولا خلي القاع اليوم بيسون بالقاع، ترى حتى بالارض. يلا يلا. شوفوا هاي القاع ودخلوها وشوفوها ولدان حاجين. لك عيب لا تحكي. لك يلا لك. كله منك كله منك، انت السبب انت السبب. لك كان فوقها ما ساعدك. هذا ماي. لك الماي. لك انا لك. لك احنا حنسوي جليد جليد. يلا صار جليد اخيرا. برادن. برعاية حماية الثلج. آه. برعاية حماية الثلج. لك بعدك الخطار مالتنا وقعوا ولازم احنا شلون؟ لك يلا تعالوا اليوم خلينا نكسر الدرج حتى بعد نشوفهم. لازم نحط السجاد حتى ما يبين. يلا صعدوا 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 صعدوا. لك اليوم شلون راح اقفزكم واوصلكم للسما. لك شنو هاي؟ اخ حتى البيت ما اريد ابيعه. لك ليش ما اريد ابيع البيت؟ لك يلا خلنا. لك اليوم والله تعبت. هاي وين اني؟ من لكم انا الغوريلا يوم يجوا خلنا نلعب احسن لي. يلا ها يلا خلنا نلعب هاي. وي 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 1 2 3 4 5 6. لك راسي وجعني قبل. اخ. لا تبكي، عافية عافية. وعقوقو. لك ها شنو هاي؟ لك هذا والله طيب، هذا بحياته ما باقي. لك يلا تعال خلينا نلعب انا وياك سوا. اخ لك مو هيك مو هيك، هيك هيك احسن. لك شلون هاي والسيف؟ انا راح ادللك حدللك حدللك. هاي شنو هاي؟ تعال شوفوا. لك هاي اقاقا اقاقا. لك اخلص. اخ، واحد الناس طلع هذا. لك شنو هذا؟ حلو هذا. يلا اجيب اللحم، خليني اروح اجيب الجبنة واروح. هاي شنو؟ وين توم؟ وينه؟ وين توم؟ لك هذا توم وين راح؟ صار لي مشتاق له، صار لي كم يوم ادور عليه وما لقيته، دورت حتى المنطقة كلها ما لقيته. توم يا عزيزي. لك يلا خلينا نروح. يلا نروح نوزع. يقول انا اليوم اخذ راحتي. اليوم شلون؟ وأكل. اليوم والله شو، خلينا نسمع هذه الاخبار، نشرة الاخبار. نشرة الأخبار، أكو قوط اسمه. السلام عليكم، هذا القرد اسمه أبو سعيد، جاب بزونة، لقى هذا.